ايلون ماسك، ايمان خليف la boxeuse algérienne، راجل ماشي مراة. وشنو؟ وقيل هذا ما يعرفش les Algériens. ايمان خليف، رانا كاع واقفين معاك. 1 2 3، viva l'Algérie، والميداليه يحكي بها لنا ان شاء الله. سكان في ايلون ماسك. ها. مباشرة من Arena Paris Nord، هنا وراح تلعب ايمان خليف ان شاء الله combat تاعها. حتى دوكا ما كاينش بزاف les Algériens، ما عباش وين راهم، mais bon راح نصدم للستاد ونشوف واش كاين. la police، الغاشي، les Hollandais، les Brésiliens، راهي مخلطه الحالة. لا لا. la combattante تاع اليوم اللي راح تلعب contre ها ايمان، شوفوا à quel point عندهم الحقد و le manque de respect اللي كاين. حتى تصويره تاع مرا وزعما contre ها وحش، زعما هي المراة والوحش زعما ايمان، زعما هي راجل. شغل كاع les Algériens راهم شاحنين على جال هذا الماتش، كاع les Algériens. والله ça fait vraiment plaisir الوقفة هذه مع بنت بلادنا، ان شاء الله فيها خير. Ça fait plaisir، كاين واحد المراة شرات بزاف les drapeaux وراهي تمد فيهم. Voilà madame، يعطيك الصحة، ما كاينش عيبه تباني، يعطيك الصحة. رانا officiellement لحقنا ال ring وراح تكومباتي ايمان. ال combat تاعها مازالو ساعة، كي راح نطلعوا راح نسيو نتلامو ونديروا هذيك اللمة دي لازم entre Algériens باش نمدوا لها هذاك التشجيع اللي لازم، وان شاء الله فيها خير. ايمان رانا معاك. خوتي ça fait grave plaisir، كاين نساء، كاين رجال، كاين شيوخ، عجايز، دراري صغار، راهم كاع. C'est bon، بقى هذا الماتش وتجي ايمان. اقسم بالله وقابضني واحد او قابضنا واحد stress، والله تفكرت Coupe du monde، Coupe d'Afrique، هكذا كيف كيف، رانا كاع هكذا، رانا هنا. ان شاء الله فيها خير. 1 2 3 viva l'Algérie، 1 2 3 viva l'Algérie. دخله ايمان، هاي دخله. Viva, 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 viva.